علاقتكم مش هتكمل غير لما تكون بتحبها انت اكتر. هي بتحبك، لازم تشيلوا الحمل مع بعض، بس انت لازم تشيل اكتر شوية. ما تنساش ان انت الراجل، وما تنساش برضو ان قوتها وطاقتها بتاخدها منك، اذا كان بقى بكلمة منك وقت ضعفها او بطبطبة منك. وما تنساش انها هتكون معاك مرة طفلة، ومرة عقلة، ومرة بنتك، ومرة تكون حبيبتك. وزي ما بيقولوا كده، خدها على قد قلبها مش على قد عقلها. وانت عشان تستحمل كل ده وتبقى مرتاح ومبسوط لازم تحبها انت اكتر. ما تنسوش طبعا تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. سلام.